السلام عليكم. في البارتي الثانية تاع لي سي دو لا سي ال ا. دونك باش نوريكم المفتاح قبل كل شيء. فوالا شوفوا المفتاح. بون كي تشريها لازم تنحي هذا يتلوحوا معناها. دونك انا اش عندي فرماتور دي فيغوياج وهنا لوفرتور تاع الكوفر. دونك انا ننزل يتحل. باهي هاي سجاه شنو لي زافونسي من جينيراسيون لجينيراسيون. ديجا الحاجه الاولى اللي باهي فيك اللي يطلع وما يعاودش يهبط. ديجا مرسيدس فكرت في الحكايه هذه اللي هي حاجه مهمه. باهي سينون اون تيرم دو اوفرتور اون اي توجور في ليسبري نتاع هما اش عملوا فيرسيون اللي هي شوتينغ بريك للعباد اللي يحبوا اكثر فوليوم. هنا اوني كوميم على 450 لتر. دونك ديجا حاجه باهيه كبير هكا ولا دون ان سونس 460. اي بون طحنا بدرجه على اللي قبلها. فوالا لا نحكيو معناها 450 لتر 460 لتر. اما ربحنا برشا حاجات. فوالا هنا لي ديتاي ديجا تري بيان ريفوتو. حاجه اخرى حتى لي بغا هنا مغلفين ما نرى حتى قطع حديد غيلمون. نشوف هنا الفوق زاد كيف عندي تريونغل. سا سي دي زابيتود تاع المان معناها انه ديما عندي تريونغل بتاعي معناها نجم نحيه اذا في كان تاع خطر ولا حاجه ونحطه بعيد 150 متر التالي على الكهرباء. بيان سور نشوفوا الروبوتمون كيفاش هنا يولي بلاستيك هنا. وبطبيعه الامر هنا باش لا قدر الله ما يراك حتى حد كي تحل هنا يشعل دونك يراك من بعيد اللي انت حال الكفر. دونك هنا باش نمشيو نزيدو نقدموا لقدام. ايش عندي اون فيت في تونس فيو كو هي اصلها الاصيل. خلينا نوريو لوطاني ديجا في نفس المناسبه. عندي كيت انتي كروفيزون. هذا اصل الكفر كيفاش. دونك في تونس عملوا ولاو بويسكو التوانسه يحبوا ديما رود سكور موجوده عملوا لهم ان باك فيه الكريك والجو هنايا. ونشوفوا زاد الكاليتي بالحق نتاع هنا كيفاش البلانش. وبطبيعه الامر عندي لاغو اللي هي جاليت. نجم نوريكم لاغو جاليت كيفاش موجوده في السشكاره. واذا كنت تحب تهزها معاك بيان سور عاملين لي كروشي اللي ديما نوريوكم انهم موجودين. اون فيت هاو حاجه من الحاجات اللي تشوفوا الداخل غادي كيفاش عندي لو كروشي فاش شنو شاد فيه. هاي شفت اي وعندك حاجه اخرى هنا تو هذه معناها انت باش تركعها باش ما تتحركش خاطر برشا عباد يتسالوا يقولوا هذوك باش يصلحوا. فوالا لي سونغل اللي هي من الشيره الاخرى زاده باش نوريكم واسمع فيهم اللوجو تاع مرسيدس. باش تتشعب فيهم في الجبل وانت فرحان مرسيدس معايا. هاي فهمت. بيان سور هنا بعثوا معانا لي تابي. وكيما الالمان الكل بطبيعه الامر عندي كيت برومي سيكور اللي هو سيكلي هنا مرسيدس. هذيك عطاوها سبيسيالمون باش كي يجيبوا لهم الكيت ما يجرحوش يعملوا مشاكل. باهي حاجه اخرى مهمه برشا. بون هذه نجموا نخليوها في الدار كان نحبوا بيان سور هذا مهم انه معناها هنا. وعندك حاجه اخرى اللي هي البونكيت اللي 40 20 40. شنو نجم نعمل انا كي حاجتي بسباس طويل ولا حاجه تك نعمل هكايا تمشي نعاونوها شويه تمشي اوب يولي عندي هكا هاكا البلانشي ونشوفوه اللي هو اون فادير ا 90% بلانشي بلا. فوالا دونك هنا عندنا نتاع درجه صغيره ولا اي سافا معناها جلوبالمون معناها اي اكزاكتومون. دونك نجيو نشوفوا تو من هنا شنو عندنا. دونك نسكروا ونمشيو نعملوا طلة. دونك هنا لا سبيسيفيسيتي دي كوبي انه بالله وقت اللي اول ما تحل هو يتسكر هنايا. وبطبيعه الامر هنا يسون سور تانتي زاد حاجه مهمه برشا. ونشوفوا هنا لا كاليتي تاع الناموس لا كاليتي تاع تونس سبيسياليتي نتاعها الناموس راهو. دونك هنا نشوفوا اللي عندي ان ريفيتمون هنا اللي هو هاي سيميلي هاي فوالا شوفوه هنا نفهموه ديجا اللي هو سيميلي بالكاليتي نتاعو اللي هي هنا. سيميلي مش خايبه اون فيت هو سي دو سينتيتيك معناها حاجه معموله بطريقه صناعيه باش تعطي حاجه تشبه ياسر الكوير. وعلى عكس الكوير يدوم السيميلي مش كيما الكوير تمسو برشا تتبدل التكستور نتاعو. انت وقداش سومو زاد خاطر كي يطلع سومو برشا باش تولي تقرب برشا للكوير ويولي فرد سوم تولي هذاك علاش يقولوا هما نعملوا كوير. اما الكوير غيالمون باش يولي هنا خاطر ما هما يلزمهم يكونوا محافظين على الطبيعه. دونك مش يقتل الحيوانات باش
يتحصل على الكبير دونك يمشي فيغ لو سانتيتيك معناها دون سونس اي معناها كاليتي بالطبيعه يطلع عندي وبلوس هنا نشوف كيفاش سور بيكور مهمه هنا رغم اللي هنا بدلنا صحيت فوالا وعندك هنا اهم حاجه اللي هو عندي ماتريو اخر اللي هو الكونتاغا عامل الغوفيتمون بكله حتى نمشي لهنا وفيه نفس السور بيكور هذا هنا في لي ستاندار معناها نتاع اللوكس بالحق عايشوك اللوكس وتحط يدك على الكونتاغا هذاك ونشوفوا هنا سيركلاج كرومي هنا نحسوا اللي هو سي سوليد بالحق وحاجه حلوه برشا هو البواني كيفاش مخدومه بطريقه ذكيه او بلوس هنا يجي وراها دبوسه الماء اللي تدخل فوالا فهمت وراها اون بلوس اللي تدخل يدك سي تري ايرغونوميك تحط يدك وانت قاعد تحس اللي هو تعمل له كانه بسهوله كبيره برشا نشوفوا طبيعه الامر هنا وعلى عكس لي مرسيدس تاع القدم الفين دو جينيراسيون لقاو دي بيس تاع جينيراسيون القدم توا لحقنا اللي كل شيء يبدلوه الى اللقاء مره اخرى معناها مرسيدس معناها جديد معناها كامل اكزاكتومون هنا باش نوريو جوست او نيفو باش نرجع دونك وبطبيعه الامر عاملين هنا باش نوريو جوست ان ديتاي باش كيك ما توحلش هنا نحط نجم نحطها في الدخله هذيا على السانتور تتحط هنا باش انت كي تهبط البونكيت وبالطبيعه عندنا ليزوفيكس انا باش نمشي نطلع من الشارع الاخرى باش نوريكم كيفاش كي يطلع واحد بالكهرباء شنو يصير له خاطر برشا عباد يفون سو دير زعما واحد ينجم يطلع في وسطها بالطبيعه انا متر و83 كيما تعرفوا توا ديما نقول لكم انا متر و83 هذول عرفتوني سي بون دونك هنا نرى كيفاش قاعد معموله تاع 4 ادولت تقريبا ولا معناها يبداو صغار 3 صغار اما 2 ادولت التالي ما ثماش كودوار اما الحكايه اللي حكيتها انا قبيله اللي هي نجم بيان سور نهبط الوسطانيه باش نحط حاجه طويله هو عاملينه سي بور دي سكي ريالمون اما بطبيعه الامر هنا نجم نستعملهم احنا التوانسه نجموا نهزوا عليه حتى سلوم ما عندناش حتى مشكله ما عندناش كودوار ولا يصبح اي نجموا نستعملوها كودوار ويقولوا لنا باش نجيبوا لكم الثالث تقولوا لي خلينا خويا كيك دونك ليزوفيكس شفتوه اللي اكسيسيبل ديريكتومون ما يقلقش لا كاليتي معناها باهيه نشوفوا الديسان قداش محليه نتاع الكرسي بالحق وتحس كأنه يلبس بدنك اي واحد بركه وبلوس ما تحسش روحك ماكش كيما القدامي اون فيت كيما القدامي كيما التيلاني معناها ماهوش سبيسيفيك هو حتى من تالي رغم اللي هي بانكيت اي صحيح هو اون فيت يخدم لك على مخك معناها دون ان سونس باهي بعديك حاجه اخرى نشوفوا هنا حتى كان نجمت ندخل سقايه تحت الكرسي بيان سور قاعده هذيك قاعده باهي معناها جلوبالمون وحاجه اخرى هنا نشوفوا لاسيز ريالمون اصلها وين توصل معناها لاسيز طويله شفنا دوتر موديل اللي لاسيز توصل لهنا كمان هنا قاعدين اي معناها بعد تعبك فهمت سورتو كان انت تنتظر منها حاجات وسورتو كان غاليه هنا مالوغوزمون ما ثماش لي زوي التالي خاطر هي في دوتر موديل سي اون اوبسيون نجم تاخذها اللي هي عندك لي زوي يشبهوا القدامين دون لو كادر نتاع لي لي توربين نتاع الطياره تشوفوهم قدام خاصه رونجمون وعندي قالوا لك اسمع التليفون يلزمو تيب سي ما كانش ما ثماش تليفون هاوك معناها راهو عاملينه للي جون اللي هما تري ابديت معناها تري اجور في حكايه التليفوني وواحد ما فهمت معناها يساتوند انه البوبليك نتاع الكهرباء هذيا نعاودوا نقولوا اللي هو يكون جون باهي شوفوا هنا عندي زومونيير اللي ما كانتش عندنا في الجينيراسيون اللي قبلها اي فوالا ما كانش عندنا شيء التالي نقول هكاك هنا نشوفوا زاد لو ريفيتمون كيفاش معمول بلاستيك كله سكر كلها معناها جلوبالمون كله تري بيان ريفيتو بون خليو التونيل سنترال هذاك اش قلت راهي اكثر تاع ايوه معناها سورتو في الفيرسيون ام جي فما الكاتماتيك صحيح اون فيت هو هذاك علاش والالمان راهم ما نجموش يتخلصوا من حكايه الكاتماتيك ديما يحبوا كهرباء اللي بروبوزي سور سيغتان مارشي بالكاترو موتريس خاطر عندهم بوبليك اللي هو طالب الحكايه هذيا نشوفوا التوا وين يوصل هنا وعندي بيان سور هنا ان اكليراج فوالا تو جو فوا سورتو القدام بالحق وعندي هنا بطبيعه نجم نخبيه شوفوا هنا الكاليتي نتاعو كيفاش ماهوش تكتيل اما هو تكنولوجيكمون مش خايب الكاليتي نتاعو بالحق تحس فينا في الضوء فين ومعنى الضوء فينو معناها بالحق
هكا دونك لا ما حشناش خويا احنا هوني نشدوا في هذيا دونك نمشيو نكملوا نتفرجوا في القدام هاي هاتو تسويت من قدام كيف عندنا لي بورت سون مونطون فريملس والكاليتي دو فينيسيون كيما من تالي سيميلي سور بيكي وعندنا الالكونتارا وبالطبيعه لي بواني اللي هما كيف من تالي لافونتاج لهنا اللي في الكونتر بورت الرونجمون كبير يجم يقبل حتى دبوزه كبيره لهنا تحط دي دوكيومون ولا حاجات تخبيهم. اما انا غماركي الفوق في الفينيسيون نيفو فينيسيون الفوق فما حاجه ما عجبتناش الحقيقه اللي هي لهنا ما يلي تحسيش تري كوسو ما تحسيش بالحق كوسو تأغزر فما كي ننزلوا هكا تطبق فماش ترافيرسا اليابسه تاع الباب اللي الغوفيتمون يتك عليها نحسوا دي لهنا فما فراغ هكا تشوفوا معايا في الكاميرا غاديك ما ينتظروش انه عبد باش يتك عليها تتك في البارتي الاولانيه نتاع بوتيتر خي بوتيتر اما الحقيقه سي ان بو ليجي معناتها اون ساتوندي معناها الحاجه خير في البوان هذايا كيف لهنا زاد في التابلو دو بور مي نجمو نقولوا هذايا على الاقل نجمو نسامحوهم زاك اونجل ميت هذايا بعد كي تسكر الباب ما عادش تراها جمله والكاليتي باهي الكاليتي فما ان بون افون بارابور الجينيراسيون السياج اللي غادي ريغلابل اون اوتور ايوا عندك زاده لاسيز الي برولونجابل ويهبط زاده حتى من قدام لوتور معناها عندنا لي ريغلاج الكل صحيح ماهوش الكتريك مي عندنا الريغلاج كامل في السياج يمين ويسار اكزاكتومون باهي كملنا نمشيو نطلع هنا خاطر نحكيو لهم بعد على هذا خاطر سي تري امبورطون هنا بطبيعه الامر عندنا انا كودوار اللي هو يتحل اون دو بارتي كيما مستانستنا مرسيدس في الحالات الكل هنا فيه تيب سي هوني كنا فوالا وهنا الي تو ريفوتو بطبيعه الامر بعديك هنا مستعملين بيانو بلاك عندي هنا اكودوار معناها دي بورت غوبلي وبالطبيعه يتسكر بكله ني با تري بريسي هذا صحيح خاطر يلزمك تثبت في وقتاش باش تاخذ خاطر عاملين ويقف هنا حبينا يعملوا كي سيستيم هكا دو رالونتي هكا وحده بدون ما تمس ويرجع وحده اما سينون هنا زاد ثما تيب سي اخر هنا بور كونيكتي تليفون نحكيو بعد على الكونيكتيك عندنا زوز من قدام وزوز من تالي اكزاكتومون دونك اون فيت هنا عندنا اربعه زوز التالي وزوز القدام فوالا لا معناها كلهم ينجموا يشارجيو معناها من غير عرك معناها كوا فهمت دونك هنا سينون هذه اكبر قفزه يظهر لي عملتها مرسيدس في حياتها في التكنولوجيا يظهر لي فرحوا بينا شويه وسورتو في الرونجمون معناها لي بوسيسور نتاع السي لا والكلاس ا نتاع جينيراسيون اللي قبل اكزاكتومون كانت ما عندك وين تحط دبشه كابار لي كونتر بورت باهي باش نوري انا البواط اغون بعديك باش نوريو بارتي هاي ما عادش تهبط بكلها تهبط اكزاكتومون اكليغي ريفريجيري دونك تقريبا وباهي حتى الفوليوم تاعها تحسوا اكزاكتومون باهي اعطيني خلينا نوريهم انا من هنا بارتي كوندكتور اللي هي ما تختلفش برشا على اللي احكي لكم عليه شمس بالشير هذيك دونك هنا عندنا ريغروبي لي فيتر الكتريك بيان سور الاربعه يسون امبولسيون بيان سور راباتابل هنا يمين ويسار ريغلاج هنا الكل هنا عندي لا فيرميتور سنترال في البارتي هذيا عندي فيرميتور سنترال هنا عندي الكوفر اللي هو يتحل من هنا ونشوفوا هنا لا ميغراسيون فير لو فرامان اللي كان قبل بالساق وكل هكا حطوه هنا باش تقعد ديما في الاسبري نتاعك ديما على اليسار دونك هنا عندي فرامان اوتوماتيك وعندي هنا الفو اوتوماتيك بيان سور وهنا الريغلاج شويه كان قبل كل بوتون في شيره صحيت ولا عندك فازا كلهم في الكومودو كل مجمع في الكومودو دونك هنا لو سياج اللي ريغلابل اون اوتور كيما الاخر بالضبط كيما نفس اللي حكيناه دونك اليمين واليسار ايزون لي ميم بريفيليج عندنا لي فوالا اكزاكتومون وعندي زاد البيداليي عاملينه الو دونك توا باش نقعدوا في الكهرباء وخلينا نشوفوا شنو هو الاحوال دونك يا سيدي نطلعوا خاطر عندنا ما نشوفوا هكا ولا شمس هاي ضربه واحده خلينا نشوفوهم بالحكايه دونك ديجا نشوف حاجه هنا الفولون او لا لا واسع اون بليس واسع تنجم تعيش بعيد عليهم كل دونك هنا عندنا اكران اللي هو على
طول يظهر لي 12.5 بوس تاع اليمين الحقيقه الاخر صغير يمكن 6 8 هكاك الساعه ان فيت هنا ماهوش على الكل وانا ما على البارتي فين تراو في الكهرباء حدوا لهنا من هنا حتى نمشي لهنا. هنا سي لا فيرسيون معناها كيما نقولوا احنا سوفت نتاع ليكرون هذايا. دونك هنا باش نحط هنا ستارت هنا نشوفوا شنو الاحوال هنا جلوبالمون. دونك فوالا باهي هاي سيدي خليني انا نقعد نبداو بالفولون. هاي نبداو بالفولون اللي هي حاجه بالحق انا شخت عليها هكا ولا بدلوا ولاو مرسيدس بالحق جو خاطر كانوا الفولون يخليوه 10 سنين فهمت. عملوا لنا فولون تاع 50 سنه التالي في عام 2019 بالتكنولوجيا كامله يمين ويسار كامل عندنا الو معناها الكل كله وغزة داير كونتور كل تاع الارباك كل داير اون الو. تعرف ذكرني توا في الصالون تاع فرانكفورت اللي فات رينا ال 300 اس ال بالاسبري هذايا وكانه معناها قاد في الاستوار نتاعها فوالا دون سونس فينتاج. معناها مع لي توربين هنا وكل شيء كيفاش ليسبري وكله عندك لوميير دامبيونس على الكل فوالا وعندك غزر غادي فوق حتى لهنا زاد عندنا وحتى في اكزاكتومون اي كلها حتى لهنا ولهنا زاد من فوالا ونشوفوا حتى لو بتي هنا تروك اللي في هنا داير في الوحده اللي تشدها معناها بالحق هنا الغافينمون كبير على الاخر في الوحدات. هاي اسمع والكاليتي زاد حتى لي توربين ما كانوش هكا في الجينيراسيون اللي قبل حسنا الامور كانوا نوعا ما تحسهم تشيب شويه. توا لينا كي نحلوهم نسمعوا كيفاش يقف كيفاه لاغي نتاعو تسمع كليكي هكا وكي تدوروا بزربه الصغار ينجموا يشيخوا عليه خاطر تراه كاينه نتاع الطياره دارت بالحق فهمت باش تقعد تلعب شويه. هنا باش نقولوا جوست قبل ما نطلعوا نحكيو على فيشاج الفوق باش نحكي على هنا عندنا مرسيدس سافي ان سيغتان طون اللي هي ولاو لي فيتاس يتعداو في النيفو هذا تراو هنا بي ار ان دي. دونك هنا باش فرغوا البارتي الوسطانيه باش نمشيو لها. الكومودو هذا ولا يستعمل فيه الكلينيوتون ولا بيل دو فار كل. دونك ايزون اليجي شويه الكومودو هذاك خاطر كان هو مرسيدس عندها الاستراتيجي دو مونو معناها كومودو واحد بركه فيه كل شيء اللي هو معناها بعد يقلق سورتو افيك اي ولا وفي بوكو دو فونكسيون توا سورتو تكنولوجيكمون برشا بوكو دو فونكسيون ما عادش نجم تحط كل فرد بقعه. اول حاجه اللي هي الريغولاتور اللي كان في كومودو تحته رديناه ديريكت في الفولون سي بلوز ايرغونوميك حتى في الاستعمال اي وحتى المنظر ولا ايكيليبري يمين ويسار وكل. دونك هنا هاكا نشوفوا اللي عندك هنا فوالا اللي هو تبع هذاك من هنا. دونك باش نبدل اوزا راكم تشوفوا شنو نبدل سيستم اناكتيف وراه هنا بوكو دو سيستيم. وهنا هذايا اون بلوس عندي لو روتور هابتيك اللي يقول لي راهو سي بون معناها بالتكتيكه وشويه معناها يعطيك احساس اللي هو سي اكزيكوتي شويه خلينا نوريو جوست قبل الوسط ونطلعوا. هاي ليه خاطش نحكي من هنا بعد نطلعوا نقعدوا نحكيوا على الفوقاني خاطر هو سانيسيت اكثر شويه وقت. هنا نشوفوا اللي توت كونترولابل بالبافي تاكتيل هذاك تحط يدك هوني وفات عاملين باش تقعد فوالا. وعندك لي كوموند كلهم موجودين هنا ميكانيكمون فيزيك معناها موجود فيزيك. حاجه اخرى الالمان عندهم حاجه اللي هما لا كليم بالنسبه لهم ما يلزمهاش موجوده في الاكران الفوقاني هذاك علاش خلاو ميديا وحده كليماتيزاسيون وحده. وانا حكينا قبيليك مثلا في اودي وقت اللي عملوا لي زيكران عملوا دو زيكران ان اكران الفوق اللي هو اللي بالملتي ميديا والريغلاج تاع الكهرباء وكل شيء وعندك ان ريغلاج اللي هو نتاع لا بارتي كليماتيزاسيون سيباري ما يحبوش التخلويض معناها اللي هو تخلويض بالنسبه لهم كيما مثلا في السيتروين الاكران اللي موجود في السيتروين وفي البيجو زاد فهمت اللي هو كل شيء غادي كليماتيزاسيون تي اوبليجي باش تخرج منو باش ترجع له. اسمع سي دي كولتور فوالا سي كولتور اخرى معناها. باهي هيا انت تو باش تورينا الاكران. هاي انا باش نقعد شاد وانت باش تحكي لنا على الاكران. باش نهبلوا شويه بالاكران تكتيل زاد نذكروا اللي ابار معناها البافي اللي نجموا نحكموا فيه تكتيل ما غير ما على عكس لي زيكران القدم. بون لهنا في الهوم عندنا التليفون راديو ميديا لي ريغلاج كونفور تاع لي لوميير دامبيونس من داخل. نذكروا اللي عندنا بوكو دو كولور
دور قد اللي تحب انت قد ما تحب والنيونس اللي تحب عليها انت كل شيء تحب ما مش معناها 20 لون مثلا ولا حاجه برشا لون حتى ما تفدش كل يوم انت عندك لون هاك انت والطقس بعد تمشي كيف تقوي فيها وتنقص فيها. نمشيو لهنا لي زانفو تاع الكونسوماسيون تاع الموتور. بون هنا مانيش كونتاكت خدموا على هكا فرصه باش تشوفوا كيفاش يشعل كله. فوالا عندنا هنا الفيكول بويسونس موتور يعطيك حتى البويسونس والكوبل اون انستانتاني. الكونسوماسيون كيف هذا الهيستوريك تاع الكونسوماسيون تاعنا. بون الحقيقه ما نتصور اقل برشا من 10 خاطر جيت في الاوتوروت بالحق نزلت عليها شويه. اما هكا ظاهر عاد رجعنا جوست تشوف قداش الكونسوم في الاوتوروت معناها هاكا البارتيات اللي هابطين تحت تنجم توصل تحت حتى الخمسه هذوكم اللي فوالا اكزاكتومون كي قعدت انت في الاوتوروت ستابيليزي يوصل قداش؟ لا يلي تري ايكونوميك معناها سورتو افيك لا بواط اللي هي ذكيه برشا. فوالا عندنا 7 فيتيس يظل 7 فيتيس. ولهنا عندنا الريغلاج نتاع اللوتو. عندنا الفريناج دورجونس انترفونسيون انتيسيب تختار انت كيفاش باش تعملها باش تشوف الكهرباء اللي قدامك اون فيت. لهنا نختاروا المود دو كوندويت. نجموا حتى لهنا نوصلوا عندنا مولات صغيره اللي هي راكورسي فيزيك فيزيك صحيح. نختاروا ايكو كونفور سي ليسبري المون معناها ريالمون هذاك هو ليسبري المون معناها انه لازم يكون عندك كوموند ديريكت فيزيك ما تقعدش داخل تبربش خاطر تضيع وقت تما معناها واختر معناها في التبربيش. هنا هاي نجموا نختار عندنا الديريكسيون حتى لو اس بي فيه ريغلاج كل شيء نتصور يظل على التوبلوكون يظهر الخدمه اكزاكتومون. عندنا ليكو كونفور سبور مانويل انديفيدوال كيما انت تحب. الديريكسيون كيف قبيله حطيتها كونفور نحس الديريكسيون خفيفه تحطها سبور سورتو في الاوتوروت تحسها اللي يابسه شويه تعطيك كوندويت هكا تحسك سبورتيف شويه نوعا ما. l'éclairage d'ambiance l'extérieur كل شيء تنجم تتحكم فيه كما انت تحب. لهنا الديزاين هكا الاكرون الاسلاني كيفاش جوتو عندنا لهنا بدلنا غادي سبورتيف ديجا الكتيبه هكا تولي بالدوغي هكا تحسها الكتيبه ولات بالدوغي صحيح بروغريسيف هكا بالابيض عادي كوا وكلاسيك هكا بلو ما بين ليكو والكونفور. سينو عندنا زاد حاجه اخرى باهيه عجبتني على خاطر مرسيدس بالحق في لي جينيراسيون القدم كانت متاخره نوعا ما على بي ام ودي في التكنولوجيا. تو وصلنا معناها حتى البورن واي في ولات عندنا في المرسيدس وعندنا فيها زاد تكونيكتي وتحكي مع الكرهبه برشا حاجات يظل نعملوهم مينوت جيك نحكيو لهم صحيح اكثر على الديتاي هذا صحيح. اما هنا ذكرت في حديث حكيناه مع امان انه en fait هما ils ont développé un truc commun بين الالمان الثلاثه راهو معناها ils ont fait des trucs اللي هما مشتركين pour développer الحكايه plus rapidement en termes de développement نحكي تاع السيستم. هنا قبيل عملنا احنا ان ريغلاج فوالا هنا فوالا نوريكم هاكا برشا حاجات كنا في الاسيستونس احنا باش نمشيو للتليفون يجيك تليفونك كيبدا كونيكتي بالطبيعه معناتها لافيشاج بالحق يتبدل كيما انت تحبه. فوالا هذه الكلاسيك فوالا نهبطوا هكا بالتكتيك درجه اللوطه يولي ديجيتال 1000% مع 100%. نزيدوا نهبطوا يولينا لي كونتور وتولي الفيتيس اللوطه وديما بالطبيعه لي تيموا لهنا يشعلونا يمين ويسار حتى الريغولاتور بعد يولي يشعل اخضر كي نخدموه. لهنا لافيشاج نتاع البوات دو فيتيس ولهنا قداش عندنا اوتونومي. نزيدوا نهبطوا واحده اخرى لهنا نتاع الكونسوماسيون الاوتونومي كيف وشوف كي تمود الشارج دونك هنا الشارج اللي هي en fait فيها récupération d'énergie اللي هو في الفريناج بالفريناج هذاك تربح معناها تربح en fait tu gagnes هنا. بون فازي بعد هكا يقربوا شويه الفورمولا لهنا الانديكاتور هاميلتون وين هاميلتون بعد عندنا واحده اخرى عاد المهم اكسيليراسيون ديسيليراسيون لو نديك في الاخر باش نخليها له. عندنا لهنا الانديكاتور ايكو فما كي العاده كانوا قبل هكا كانوا كي ديكولون هكا يتعبيو بالبورسونتاج في الجينيراسيون اكسيليراسيون ديسيليراسيون تو تبدلت. ولهنا عندنا تراجي والتراجي معناها كوتيديان والكونسوماسيون بالطبيعه. نزيدوا نهبطوا لهنا
لهنا trajet depuis remise à zéro. أرزر لهنا كي نطلعوا depuis départ معناها quotidiennement. ولهنا depuis remise à zéro معناها اللي انت حطيتها تنجم تريغوليها بالطبيعه كيما انت تحب. زيدوا هكا هذايا الراديو تولي تافيشي لك طون ستاسيون راديو اللي انت حاططها. وينو نتاع الكافيتاسيون؟ ها باش نمشيو لهم ميديا وعندنا ديناميك. هو صحيبنا نتاع جي فورس. فوالا او كان تحب تعيش سبورتيفيتي وترا رغم اللي الموتور كمان ني با تري بويسون. سافا سافا il est suffisant على الاخر. نجم فازعك بها شوي. نجم بون سي با ان غران بليزير مي اما سافا معناها جلوبالمون سافا ماهيش ناقصه نون بلو الموتوريزاسيون على خاطر لازم نذكروا اللي هي بيدها في السي ال 200 اللي هي ديغونفلي شويه خاطر فيها 163 شوفو هي اصلا الكهرباء. تنجم بالطبيعه بعد لا غارونتي تنجموا تعملوا اون ريبروك وتنجم تشيخ بها. حكايه هذوما ما نحبوهمش نحن. خلينا في الجارانتي خويا خاطر بون سافا خاطر الجارونتي مهمه. اي قلت له بعد الجارانتي. فوالا بعد الجارانتي تعمل ايش تحب. فوالا دونك هذا بالنسبه للتابلو دو بور اللي هو بالطبيعه اللي ريفوتو الفوق زاد فيه فوالا والفوق ثم الكونتاغا وبعديك بالسيميلي بالسيميلي وعندنا كدوبل كوتور هكا اون سيلي. اي وريهم اللي وتكمل الباب. فوالا تحس اللي سيغوليين بين بعض. بعد تعاود تبدا في الباب الثاني من اللوطه من ليزون في ليزون ديك تعاود تطلع. باهي هاي الكوت كور الاخرين اللي عجبنا فيها هاي الضوء. هذويخ. هاي فوالا تقول قاعد في قصر. هاي هاكا ما عملوهملكش في شواروفسكي في الضوات القدامين عملوهم الداخل 4 كعبات دبروا لنا 4 كعبات بيان سور هنا عندنا ان بورت رونج لونيت اللي ما كانش قبل. اي ما كانش وبطبيعه الامر عندنا زاد بالنسبه للميغوار دو كورتوازي موجود بالنسبه اكليري. شوفوا كيف بالنسبه لل صديقنا الكوندكتور حتى هو زاد ما نساووش اول ما تحل فرد كبرى معناتها بور مدام مسيو كيف معناتها تنجم مدام تستعملها وما تخافش هكا. وسينو اش عندنا الكليراج التالي وعندنا السقف لهنا اون كريون تراسي يتحل. خلينا نشوفوهم خليه يشوفوه يتحل. فوالا بانوراميك ويتحل زاد. فوالا هكا وريناكم. تنجموا حتى تحطوه في بوزيسيون سبور اللي هي وي دونك ان فيت لي كوموند واضحين و تري سوفت مسين تري سوفت. فما ان بون افون. فوالا سور سو لامبيونس بالحق محلاها بالرسمي. شهيتنا باش نسوقوها. باهي نمشيو نسوقوها توا تو سويت. باي باي. باي باي.